السلام عليكم كلكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نصاوب دي بتيت بيتزا. دونك درت هنا غير شويه د الطحين، ما غاديش ندير بزاف. دونك عندنا لا فارين، عندنا شويه د الملحه، ما نكثرش لانني غادي ندير لا موطارد مالحه، وشويه د البزار والزعتره. دير هاد البزار والزعتره، وغادي ندير نص كاس الزيت البلديه. ومن بعد غادي نجمع العجينه بالماء، عندي الماء دافي. غادي نشوف شحال غادي تهز. هذه بقات فيها لا موطارد، ندير ميها ونشوف بحال عجينه الخبز. لا صوص طوماط، سا سي لو كونسونطري اللي كنت صاوبت. درتو شويه، زاد نشف شويه اكثر. منين تعجن العجينه غادي نرجع معاكم. هذاك الماء راه سوفيزون اللي درت ميم با نص كاس تقريبا. كانت عندي واحد 300 غرام يمكن ديال الطحين ابو بخي. فوالا البنات، ها هي العجينه تعجنات. دابا غادي نديرها تخمر، نسقش نغطيها ونخليها تخمر. الوغ لا غارنيتور غادي ندير وحدين بالطون، الزيتون، الكحل، ووحدين غادي نديرهم بلي ليغوم، يمكن ندير فيهم كفيته، ووحدين غادي نديرهم بالفرomاج. الا قدوني بغيت غير نوريكم الطريقه، لان ما درتش بزاف ديال لافارين. الا قداتني باش ندير بليزيور سبيسيمين. نتوما نوعوا، ديروا اللي بغيتو. يمكن لكم ديروا فيهم كو لو فروماج، يمكن لكم ديروا فيهم لي زونشوا، يمكن لكم ديروا فيهم نيمبورط كيل بواسون، يمكن لكم ديروا فيهم الكفته، يمكن لكم ديروا فيهم الفرomاج بوحدو. une pizza on la garnit à sa convenance, comme on veut et comme on peut. Allez, à plus. Voilà les filles, je suis en train de préparer les garnitures, différentes garnitures. Donc j'ai pris اللي غادي ندير بالفلفله. انا كنقشرها باش كتجي رطبه، ما كتجيش فيها داك لا بو ايت انديجيست ديال الفلفله. دونك جو لي بلوش. Alors j'ai ici les 4 poivrons, j'ai un peu de kefta ou de viande hachée, عندي زيتون الكحل. هذا داك ماشي داك المالح، داك الملس راني قطعتو على جوج، الي دينويوتي. وعندي الخضر، وعندي الفرomاج، كاين الطوماط. دابا اللي غادي ندير ليها الفرomاج، ça sera pas ce fromage là, ça sera un fromage de chèvre ou de la mozzarella ou ce que vous voulez. اللي سمعني كنهضر يقول دايره كيلو كيلو ديال الطحين. جو بوا moi je voulais pas ما بغيتش ندير بزاف باش ما نحصلش فيهم، باسكو جو سوي فاتيغي. جي روفي الشباكيه البارح، دونك جو سوي فاتيغي. تصرات قبل رمضان هذيك. ما دازت 10 ايام في رمضان وهي تسالي. دونك بقيت معاها البارح حتى لوحده ونص الليل. وغادي نجبد الفرomاج على فان، باسكو باش ما نجبدوش من الثلاجه، خصو يبقى في الثلاجه الفرomاج. En attendant, je vais couper le poivron. Je la coupe pas en longueur, je la coupe comme ça. باش تقدر تحطها كمدور، بريسك مدوره، puisque ce sont des demi. ملي تحيد لها القشره تتجي حسن. حيدو هاد ليكونوم غير هما ما تبركوش بزاف باش ما يطير لهاش لاشير ديالها. فوالا جي لي 4 بوافرون. ان شاء الله نشوفوا ملي تخمر العجينه. الوغ هاد العجينه يمكن لينا نصاوبوا بها لي بتيت بيتزا، نقطعوهم سون غارنيتور وندخلوهم الفران. نسخنوا الفران حتى يسخن مزيان، وندخلوه 2 حتى 3 دقائق، ونخرجوهم ونخليهم حتى يبردوا. نديرهم في الكونجيلاتور. ملي نبغيو نديروا لهم نديروا البيتزا، نجبدوهم كونجلي، ما نخليهمش حتى يذوبوا. نجبدوهم كونجلي، ما نخليهمش حتى يذوبوا، ونديروا لهم لا غارنيتور ونخشيهم ديريكتومون في الفران حتى يكونوا عندكم موجودين.
سينو انا غادي نديرهم ديريكت، غادي نديرهم خضر بلا غارنيتور ونخشيهم في الفران. قالت لي من اون بارتي في الفيديو منين درت الخميره في العجينه، راه قربت تخمر دابا. تنصاوب جي مي دو ليشالوت على بلاص دو لونيون، فو بوفي ميت دو لونيون. درت لها زويته بلديه وغادي نرشها بشويه د الملحه حتى هي باش تجي مع لي ليغوم في لا غارنيتور. فوالا غير شويه لان كاينه لا موطارد والفرomage كيكونوا مالحين. كوكو لي في ما بات ا لوفي، نخرج منها الهواء. Je vais peut-être la couper en deux. وهذه خصنا نرققوها لان فيها الخميره. فوالا رقيقه. Je ne sais pas si vous voyez الزعترة فيها. هذه غنخليها دابا حتى تطلق هي والاخرى ديال الاخرى ونصاوبها. نديرو مطيشه بزاف. دونك غادي نطلي فيهم مطيشه ونرجع معاكم. فوالا في درت لهم لا طوماط. دابا اللي غادي ندير فيهم هاد الفرomage غادي نديرو. الفرomage كيدار دائما من فوق لا طوماط، ما تيبقاش من الفوق ديال لا بيتزا لانه تيتحرق وما تيذوبش. افا تيذوب وتيبقى بحال الورقه كنهزوه كيتهز مشروك طرف واحد. الفرomage بيان سور من اختياركم، ديروا اللي بغيتو. هذا سي دي غرويير مي ديروا الغوج ولا ديروا هذاك الاخر الشيدار ولا ديروا الموزاريلا. غادي ندير فيهم البصله. حتى هادو اللي بالفرomage يمكن لينا نديرو فيهم البصله ماشي مشكل. انا بغيت ننوع شويه لان هادو ما غيكونش فيهم الكرويير. بغيتو ديروهم فيجيتاريان غير بالخضار، ولا بغيتو ديروهم هادي والكفته بالبصله والكفته، ولا البصله والفرomage، ولا يمكن لكم تنوعوا كي بغيتو. يعني ملتيتود دو فاصون دو فير. يمكن لينا نديرو اللي بغينا فيهم. المهم c'est la recette de base. Après vous mettez ce que vous voulez. حتى بالطون تتجي زوينه، دجاج ولا ميم دجاج فومي ولا لا داند فومي.
دونك دابا غادي نديرو لي ليغوم البنات. غادي نديرو مثلا هادو اللي غنديرو فيهم لي ليغوم. فوالا الصفر والحمر والخضر. كوم يمكن لينا نديرو كل وحده في لون، نديرو لون واحد في الوحده. فوالا هادو ما فيهمش الفرomاج. فوالا ها الخضر، ها الحمر، هادي ما فيهاش الصفر، وهادي دو كولور اوسي. كرويمو تيجيو زويونين هادو اللي فيهم البصيله ولا لي شالوت، تيجيو لذاذ لذاذ. دونك هادو اللي فيهم الكفته غادي ندير فيهم الفلفله. غادي ندير الزيتون الخضر، هادو اللي فيهم لي ليغوم. الكحل غادي نديرهم مع الطون، زيتون الكحل غنديرو مع الطون. ولا البنات جو نسي با واش شفتوني ملي قطعت الطون وقلت لكم خاصكم تاخذوه طرف واحد باش تمكن لكم تقطعوه شويه يجي غليظ، غليظ يجي كبير، ما يجيش طريفات بحال اللي باري كيكونوا. فوالا نجي حتى هكا، يمكن ندير لهم هكا اون تريفل. فينا هما اللي فيهم الطون 1 2 3 4 صافي. الا بغينا نزيد نديرو هذه هنايا نديكوريو بها نزيدوها، ça donne de la couleur. فوالا دونك دابا هذه غادي نخشيها في الفران. ثاني هي هذيك الزويته، هذا اللي فيه الطون اللي تيجي ناشف. اللي فيهم الطون دونك غادي نخشيها في الفران. فوالا لي في هادوك الاخرين راني قطعتهم وتقبتهم ودرت لهم لا طوماط. ودابا راني عندي لا موزاريلا كنقلب عليها، باقي ما حليتهاش كاع جديده وما لقيتهاش ما عرفت فين تخبات، عييت نقلب في الثلاجه مع تقلب الزربه. دابا غادي ندير كل وحده فيها اون غونديل ديال لو شيفر. خليك انت مقادش. Voilà les filles, le téléphone était plein encore et puis s'est arrêté. Donc هادو الخبيزات الاخرين راني تقبتهم ودرت فيهم لا طوماط ودرت فيهم دي بوش دي ترانش دو بوش ودرت فيهم البصله. دابا غادي نكمل لهم لا غارنيتور. الوغ غادي ندير فيهم لو طون، غادي ندير شي وحدين بلو طون وشي وحدين غير بلي ليغوم. شوف بيطراشة مطون
راه دايرك الحمقى دابا. سيري بحالك. شوبيت فاتون نو نو شوبينات نو. كنت تشوفوها كي دايره غتموتوا بالضحك. راها مجبده سيغ سي بات بوستيريور واقفه وطالعه قربت تنقص عليا. شوبيت شوفوها كي دايره شوف. اي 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 شوبينات تي في دي بيتيز. هادو غادي ندير فيهم هكا الزيتون غير بالطون والفرماج هادو. هاد الزعتر هذا تيفقسني تيبدا يوقف لي وانا تنشجن. انا كملتهم غادي نديرهم في الفران دابا. شوبيت فاتون فوالا لي زوطر هما وجدوا. جو في لي سيرفير. Je refais marcher la friteuse parce que j'ai fait une mi-cuisson tout à l'heure. باش يكون سخون pour المغرب. فوالا مي بيتزا لي في. الوغ كاينين ديال الكفته اللي فيهم اباز دو فروماج تحت، وكاينين ديال الطون اباز دو فروماج بيان سور كلهم هادو فيهم لي ليغوم. هادو غير فروماج غرويير والطون، وهادو ما فيهمش فيهم الفرomage لا بوش، فيهم une bûche de fromage chèvre avec des légumes uniquement. هادو فيهم chèvre avec du thon، وهادو فيهم غير لي سي دي فيجيتاريان، ما فيهمش الفرomage وما فيهمش فيهم غير الكفته. هادو نو سي با دي فيجيتاريان، فيهم الكفته والخضره ما فيهمش الفرomage. وهادو خلاص فيهم الفرomage. هادو كاين اللي فيه الطون وكاين اللي فيه الكفته. هادو ديروهم هكا وديروهم هكا وديروهم في اون بواط وتكونجليوهم افيك اون سيباراسيون دو بابيي و دو بلاستيك، وتبقاو تجبدوا منهم وتسخنوا في الفران من الكونجيلاتور للفران. سينو بحال اللي قلت لكم في الاول غادي ديروهم غير الخبيزات اون فوا تنتكوهم بلا فورشيت ولا بهذاك هذيك الجراره اللي تتقبهم. كطيبوهم 2 ولا 3 دقائق لانهم رقيقين غير باش يتشمعوا ما يبقاوش مرخيين. ابري صافي كتخليهم حتى كيبردوا وكديروهم في باكي في خنشه الميكا وتجمعوها هكا باغ بيل وديروهم في الكونجيلاتور. ومنين تبغيو ديروا لهم لا غارنيتور توجدوا لا غارنيتور افون باش غير تجبدوهم تديروا لا غارنيتور وتتخشوهم في الفران. يفو با كي سوا ديكونجلي افون. Je vous souhaite un bon appétit et une bonne soirée et je vous laisse في أمان الله وحفظه.